وده شغل عربي. هو ده ايه؟ ده ايه؟ دي مكوه، كان يكوا بيها القمصان والحاجات، يحطوها على النار بابور وبعدين يكوا بيها. ودي نظارات حرب عالميه، ودي نظاره بتاعت حرب عالميه. مترخه ايه 1940. وده ايه؟ ده كان بيستخدموه في الحرب، يشوف بيها. يشوف بيها الظابط. ينفع تشوفه؟ الظابط يشوف بيها كده. ايوه، مش عايزه ظابطه معايا. ما هي مش عايزه كده، عايزه ظابطه. يستخدموه. ودي برضو ودي بيحطوها على النيش. ودي كان يحط فيها رسائل. ايه؟ الرسائل الملكيه والورق المهم اللي هو الصك الملكيه والحاجات دي. ودي كان بيحطوها على المكتب، يحطوا عليها ورد وحاجات زي كده على المكاتب. ودي كان بيدقوا فيها الدواء. ودي كاسين فرح قدام قوي. كان كاس العريس غير كاس العروسه. هنا؟ الكاسين دول يعني كاس كان العروسه. بتاع العروسه متدلع ازاي؟ ده بتاع العروس وده بتاع العريس. وده بتاع العريس. ده سنه 1950 كده. طب وده هيعرف يشرب منه؟ يشرب، وكان بيحط شربات. ده في الزفه بس. بسيها اللي هو بتاع الزفه. ايوه بس ده العروس. هات كده العروس الواحد. بص ده العروس عامل متدلع ازاي؟ وده العريس. ده العريس. شقيانين احنا طول عمرنا.